اللهم وال من والا وعاد من عادا وانصر من نصرا واخذل من خذلا. وقال من كنت انا نبيا فعلي امير، وقال انا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى. وهل له محل هارون من موسى فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. وزوجه ابنته سيدة نساء العالمين. وهل له من مسجده ما أهلل وسد الأبواب إلا بابا، ثم أودعه علما وحكمة فقال أنا مدينة العلم وعلي بابا. فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابا. ثم قال أنت أخي ووصي ووارثي، لحمك من لحمي ودمك من دمي وسلمك سلمي وحربك حربي، والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي. وأنت غدا على الحوض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي. وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم هولي في الجنة وهم جيراني. ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي، وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين وصراطه المستقيم. لا يسبق بقرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلهق في منقبة من مناقبه. يهذو هذو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على السبيل ولا تأخذه في الله لومة لائم. قد وتر في صناديد العرب وقتل أبطالهم وناوش ذوبانهم فأودى قلوبهم أحقادا بدريا وخيبرية وهنينيا وغيرهن فذبت على عداوة وكبت على منابذة حتى قتل الناكثين والقاسطين والمارقين. ولما قضى نهبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين. لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين. والأمة مصرة على مقتل مجتمعة على قتية رغم وإقصاء ولد
إلا القليل ممن وفوا لراية الحق فيهم فقتل من قتل والصبيان من صبي وأقصي من أقصي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.